رحت ويا اصدقائي بسفرة للريف، لقيت هناك ساحر بيده عصة، عرفنا اكتب شعر وارتاح لهواي، وحكى كل اللي يخصه وما يخصه. قال اطلب وحقق لك شنو تريد، اشلع لك من الفردوس حصة، ازودك عمر. قال لي وقلت له ممنون، انا اللي عنده هذا بده خلصه. قال ايش يوجعك وش بيك مهموم، عندك مشكلة موضوعه خلصه، احوك لي يمنتك سبحة من النجوم، لو محبس واسوي القمر فصة، كوكب غير هذا الكوكب تريد، اعيشك يمزحل لو رايد انصه، مفارق ميت ومشتاق له يعيش، انفخ روح بي من قبره خلصه. وقلت محتاج بس مو رخصة سلاح، عند احلام يحتاج لها رخصة. الله الله الله. وقلت واذا عندك مقص يوصل للاطباع، طبع المستحى علمنا قصة. الله. واذا تقدر ترجع لي 30، اريد ان عمري بس على يسوى خلصه. ساحرنا وغلاتك ما كنت هيج، وقبل ما وكرت بالروح غصة، وقبل تجربتي قلك كنت غلطان، واظن مرافس المذبوح رقصة، نسيت وصرت هامش وانا عنوان، او كنت مطلع قصيدة ومتن قصة، او كنت مثل القصب بالماي كل يوم انقص وارجع انبت على المنصة.